انا كنت على علم باللي راني جاي شبيبة القبائل، على بالي باللي الفريق فيه ديون، فريق كبير، mais j'avais pas هاد l'image على الفريق، على الوضعية الكارثية اللي كان فيها الفريق. انا je croyais كون نجي الفريق بحجم شبيبة القبائل فيه quelques sponsors، فيه اموال، من بعد يجي الرئيس يضيف لهذيك الحاجة اللي تخص، يضيف الاموال، يجبد يجلب لاعبين، je suis prêt، ما كاش مشكل. الحق للفريق العام الماضي وين لقيت ما كان والو في les comptes، zéro، ما لقيت حتى centime، centime ما كاش. ما باش نتكلموا بالدرجة، نقدر نقول لك 10 ملايين في ال compte ما كاش. بدينا la saison هكذاك، عانينا حتى وين المقابلة، si je me rappelle bien المقابلة تاعنا في تيزي وزو contre المولوديه اللي خسرنا فيها. après المقابلة هذيك باش الحمد لله تنفسنا شوية وجونا quelques sponsors اللي بارك الله فيهم ودعموا الفريق شوية. دخلونا 15 مليار من les sponsors، ما نقدرش نقول لك chaque sponsor واش عطانا، بصح دخلونا 15 مليار. 15 مليار من الماضي اللي ترأست انا من بداية الموسم الى الوقت اللي راني هنا معاكم، دخلونا في الحساب البنكي تاعنا دخلوا 15 مليار من les sponsors، ودخلنا un autre chèque فيه 2 مليار من جهة اخرى من رئاسة الجمهورية، من عند السيد رئيس الجمهورية. صافي دخلونا 17 مليار. ما شبيبة القبائل مشات 17 مليار، ماشي غير مشات 17 مليار. les 17 مليار هذوك كما يعلم الجميع باللي كانوا ديون، صح، ديون هذوما اللي تخلصوا من البنك للبنكه، des virements اللي باينين اللي راحوا، خلينا ملي تخلصوا هكذاك شوية منا شوية منا. كاين نعطيك exact، كاين 12 مليار 200 اللي تخلصت من 17 مليار هذيك، 12 مليار و200. ونقولها لك وين راهي ال CRL نتاع العام اللي فات، العام الماضي، مشاكل كبار، 4 مليار 900 خلصناهم باش قدرنا يعطونا les licences. الزلفاني والمساعد تاعو مليار و700 خلصتها la JSK. l'avance presque 7 millions de dinars، 690 مليون وشوية. l'engagement تاع هذا العام، نتاع هذا العام في la Champions League خلصنا 4 مليار، alors que هو كان 8 مليار 400، حنا دفعنا 4 مليار. Air Algérie و un club واحد اخر في البطولة 7 millions de dinars، 700 مليون. Air Algérie قريب 400 مليون، وشباب قسنطينه 300 مليون. ومازال عندنا 3 ملاير راهم في ال compte bloqué اللي تقدم به الانسان اللي كان يسال شاك. صافي كي نجمع نزيد هاد 3 مليار اللي ما قدرنا نديروهم شغل ما قدرنا نديرو بهم والو اللي راه في ال compte، صافي les 12 مليار 200 plus les 3 مليار اللي راهم bloqués يولي مبلغ تاع 15 مليار و200. صافي نتاسف كي نسمع بعض الولاة، هذا اللي حبيت، والي ولاية وهران اللي يقول باللي ساعد الفريق في مرحلة الاياب ب 23 مليار. انا لو كان عطاوني 23 مليار ما ندورش بهم عامين، عامين ولا ثلاثة كاع، 23 مليار. donc انا الحاجة اللي نقدر نقولها، ما دينا aucun centime من عند ولاية تيزي وزو، ما دينا حتى سنتيم. نزيد نروح معك ابعد من هذا، le stade اللي كنا ناديو عليه كاع شفتو même الصبيغه تاعو كيفاش راهي، كي واحد يدخل الملعب اول نوفمبر ملعب شبيبة القبائل ويشوف يشوف les gradins هكذاك ويشوف صبيغه، صبيغه ما فيها والو. le vestiaire نتاع le stade خدينا حنايا en charge malgré هاد المشاكل كاع، وخدينا en charge، وبالك راح يديفيزاو les photos ويشوف الجمهور الرياضي كيفاش راهو مخدوم le vestiaire نتاع JSK هذا العام. شغل حبينا نديروا حوايج اخ مراد، بصح دائما كاين des obstacles، كاين تجي شغل t'avancer في حاجة تجيك حاجة تاع الماضي شغل ما تقدرش تخدم 100%. مصطفى de donner de l'argent ل 4 ولا 5 clubs، لو كانت تجمع القيمة المالية هذه اللي راهي الدولة تمد فيها وتوزعها équitablement un fonds، كاين عندك نتايا 16 clubs، 16 clubs وزعها لهم سوا سوا، هذا ما كان صح لهم 20 مليار ولا تصح لهم 30 مليار، من بعد رئيس الفريق يبان، من بعد رئيس الفريق يقدر هو اللي يجيب ال plus فعلا. بصح باش تحط لي انت club هنا وتحط club هنا وتقول لي روح، ما c'est pas équitable. نزيد نروح معاك ثاني في حاجة ثاني واحدة اخرى، من نخرجوا شوية من ال côté في financier هذايا، نروحوا زعما exemple نروحوا la Champions League نتاع l'Asie ولا تاع l'Afrique ولا هكذا. في l'Asie كاين بلدان اللي القانون نتاعهم يسمح لهم شغل يلعبوا 4 joueurs étrangers، 6 joueurs étrangers، كل بلاد même هنا في l'Afrique. تونس par exemple عندهم 6 joueurs étrangers، المروك على حسب المعلومات تاعي عندهم 5. بصح كي نروحوا la Champions League القانون يسمح لنا باش يلعبوا ب 3 joueurs. وعلاش غير الجزائر اللي عندها 2 joueurs؟ même كي نروحوا la Champions League نلعبوا في البطولة الافريقية، les clubs الاخرين شغل ils sont avantagés علينا، يلعب 3 étrangers وانا تحتم عليا نلعب ب 2 étrangers. كيفاش انا SSP تقول لي هاك دبر راسك، بصح ما تعطينيش الحلول، تغلق عليا من كاع الجوايا. خليني نجيب يا سيدي، خليني نجيب انايا des étrangers صغار ونبريتيهم ل d'autres clubs وبهذوك اللي ندخل بهم دراهم. كاين نقدر نقول لك 70% تاع l'effectif تاع هذا العام، 70% اقل من 100 مليون، اقل من، وهذا حجم شبيبة القبائل لازم يكون هذاك. ونعطيك ثاني حاجة اضافية، ما راني في نفس المبلغ مع la masse salariale نتاع العام اللي فات، malgré que on a recruté plusieurs joueurs، mais ثاني من الجانب الاخر on a libéré plusieurs joueurs اللي ما كانوش يلعبوا العام الماضي في شبيبة القبائل. كاين نقدر نقول لك 70% تاع l'effectif تاع هذا العام، 70% اقل من 100 مليون، اقل من، وهذا حجم شبيبة القبائل لازم يكون هذاك. ونعطيك ثاني حاجة اضافية، ما راني في نفس المبلغ مع la masse salariale نتاع العام اللي فات، malgré que on a recruté plusieurs joueurs، mais ثاني من الجانب الاخر on a libéré plusieurs joueurs اللي ما كانوش يلعبوا العام الماضي في شبيبة القبائل. سرحتوا 3 من الرضيع. كان عندنا لقاء مع والي ولاية تيزي وزو باش نبحثوا في هذا le terrain هذايا ونبداو ونبداو الاشغال باش نديروا la maquette ونشوفوا كيفاش رايحين نبنيو le centre. بان لنا باللي هاد le terrain ما نقدروش نبنيو فيه. مانيش نهضر في مجرد كلام، يعني كلام غير هذا الكلام يقولوا. لماذا؟ parce que le terrain النص تاعو واحد 60% منه تابع ليدروليك، تسمى ما تقدرش تبني فيه، ولا بنيت فيه تبني في la partie هذيك اللي بقات وتبني en préfabriqué، تسمى un terrain كيما هذا وما يقدرش يولي ملك لشبيبه القبائل parce que c'est une cession تاع 99. donc même ال club نتاع la JSK un terrain كيما les autres clubs ما عندوش وثائق وماشي تاع الشبيبة. شكرا. باختصار le rapport تاعها ونأكدها هنا على المباشر من هذا المنبر انه كانت فيه ثغرات كبيرة، ثغرات كبيرة في سحب النقود، في des transferts اللي ما بانوش، ثغرات على كل حال ماليه كبيره. درنا une plainte au niveau du parquet de تيزي وزو، حطينا على السلطات هذه المعنيه. ونقضاء، هذه ونقضاء.